السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم الإخوان في فيديو جديد من سلسلة ديال الفيديوهات ديال الموديل ديال لينك ترانسميسيون. في هذا الفيديو إن شاء الله غادي نديرو واحد البروبليم ديالنا، واحد البروبليم تعطى في واحد ليكزام ديال لينك ترانسميسيون. المهم البروبليم ديالنا هو كالتالي: عندنا واحد لينك ترانسميسيون لامبيدونس ديالو زد سي ما كنعرفوش، ما معطيش، عطانا لا لونغور ديال لا لين ديالنا هو 3 متر، وعطانا واحد لا شارج سو فورم ان واحد لونطين لامبيدونس ديالو زد اونطين ايكال 50 بلس جي 50 مزيان، وعندنا زد جي 50 اون بول بروتيكسيون ديال الجينيراتور ديالو. التمرين ديالنا قال لك ان سورس دو طونسيون، واحد جو سورس ديال طونسيون، واحد جينيراتور لو سورس دو طونسيون ديال 100 فولت دو فريكونس. لا فريكونس ديال لانفورماسيون ديالنا اللي كدوز في لونطين في اللين ديالنا هو 15 ميغا هرتز. passe dans une ligne de transmission idéale. اللي كنهضروا على واحد لا لين idéale شنو كنقولوا؟ c'est une ligne sans perte. ملي كنهضروا على sans perte شنو كنهضروا على جي ايكال ار ايكال جي ايكال 0، ومنو كيعطينا بلي الفا ايكال 0 مزيان، ومنو الفا كتعطينا ايكال 0. قال لك لانديكتونس ديال لا لين ديالنا، لانديكتونس ال لا كاباسيتي ديال لا لين ديالنا راه هما كالتالي: L égale 5 في 10 بويسونس ناقص 7 هنري، و C égale 2 fois 10 بويسونس ناقص 10 فاراداي. La ligne étire même pas une antenne d'impédance Z ou l'impédance ديالنا. Première question, قال لك déterminer la constance de propagation gamma. Juge déterminer l'impédance de la ligne ZC. راه ما معطيش لا لامبيدونس، ولكن عطانا شنو؟ عطانا دي كونستونت اللي هما بريمير. دونك عندنا واحد لابوسيبل غادي نشوفوا اش من العلاقه بين لا كونستونس بريمير مع لامبيدونس ديال لا لين ديالنا مزيان. troisième question قال لك لو كوفيسيون دو ريفليكسيون على شارج اي لو طو دونك ستاسيوني. من بعد ديرني كيسيون قال لك عطيني لامبيدونس دونطري دو لا لين ديالنا مزيان. يا اخوان ندوزو البروبليم ديالنا، ندوزو تصحيح. المهم وقفوا الفيديو وحاولوا ديروا واحد لي فور باش تحلوا هذا المشكل ديالنا، واحد البروبليم، هذا البروبليم ديالنا، ومن بعد توقفوا الفيديو باش تشوفوا التصحيح مزيان. دونك غادي نمسحوا هاد الجهه باش نكتبوا فيه لي دوني. عندنا لا فريكونس ايكال 15 ميغا هرتز، عندنا الطونسيون ديال لا فريكونس ديال لانفورماسيون ديالنا ماكسيمال هي بزاف ايكال 100 فولت، عندنا ايديال دونك عندنا ار ايكال جي ايكال الفا ايكال 0. دوطخ دوني شنو هو؟ دونك عندنا لامبيدونس ديال لونطين ديالنا هو 50 بلس جي 50، عندنا ال ايكال كومبيان 5 10 بويسونس ناقص 7 هنري، ومن بعد عندنا سي ايكال 2 10 بويسونس ناقص 10 فاراداي. دونك هادو هما لي كيسيون. واش مطلوب منا باش نحدو؟ داكشي اللي مطلوب غادي نحاولو نكتبو هنايا. دونك داكشي اللي مطلوب نحدو غاما، نحدو زد سي، ومن بعد نحدو غاما دو ال، ومن بعد غو، وفي الاخر نحدو زد لامبيدونس دو لونطري ديال لا لين ديالنا. دونك هادو هما لي كيستيون ديالنا اللي طلبوا لينا في هاد البروبليم. دونك نمسحو باش تكون عندنا ليسباس باش غادي نجاوبو مزيان. مزيان عفوا درت واحد شويه مزيان، سمحوا لي حيت جاني البرد شويه مزيان. دونك نكملو نديرو التصحيح ديال البروبليم ديالنا. اول كيستيون مطلوب هو لا كونستونس دو بروباغاسيون. اش كنعرفو؟ دونك لا كونستونس دو بروباغاسيون كنعرف بلي غاما ايكال كومبيان؟ هي غاما او كاري، نديرو كاع خاصين، هي هادي غاسين ديال اش؟ ديال ار بلس جي اوميغا دو ال فاكتوريال ديال جي بلس جي اوميغا دو سي. هو التعريف اللي درنا في البروميير شابيتر. الوغ دونك بما ان عندنا واحد لا لين سون بير، شنو كنقولنا؟ واحد لا لين سون بير، الوغ ار ايكال جي ايكال ا 0. دونك
هذه ايكال 0 هذه ايكال 0 دونك شنو غادي تولي عندنا دونك راسين ديال اش ديال عندنا جي فوا جي دونك جي او كاري اوميغا فوا اوميغا دونك اوميغا او كاري دونك ال فوا سي ال سي الوغ دونك غادي نخرجوا جي او اوميغا من الغاسين دونك غتولي عندنا جي اوميغا راسين ديال ال سي مزيان دونك ندير التطبيق ديالنا جي اوميغا اللي هي دو بي فوا لا فريكونس راسين ديال ال سي دونك ندير التطبيق عددي دونك عندنا جي 2 فوا بي اللي هو 3.14 نضرب في لا فريكونس ديالنا هي هذه 15 مضروب في 15 مضروب في 10 بويسون 6 حيت عندنا ميجا هرتز ايكال 10 بويسون 6 غاسين ديال اش ال ديالنا ايكال كومبيان ايكال ال 5 مضروب في 10 بويسون ناقص 7 هنري جوج مضروب في 10 بويسون ناقص 10 فاراداي ولكن عندنا واحد المشكل شنو هو هذا المشكل واش مباشره غادي نطبقوا غادي نحطوا هاد لي فالور هنا لداخل ديال القوس ولا غادي نديروا واحد الشونجمون ولا غادي نديروا واحد التغيير شنو هو حيت علاش حيت هاد لي فالور اللي تعطات لينا لي فالور ديال اوبورن ديال لا لين ديالنا ولكن حنا لي كالكول اللي كنديرو فيت اتونسيون هاد الراه قلتها لكم في الفيديو ولكن لي كالكول اللي كنديرو حنايا راه كنديروهم في واحد ترونسون واحد ترونسون ديال لا لين واحد ترونسون ديال واحد لابارتي صغيره ديال لا لين دونك اشنو غادي نديرو هاد لي فالور اللي عندنا دونك اشنو غادي نديرو نقسموهم على لا لونغور ديال لا لين ديالنا باش هكا غادي نحصلوا على لو ترونسون ديال قلت لكم توت لي كونستون بريمير اللي كتعطى خاص تكون اون فونكسيون باغ ميتر غتكون وحده ومن بعد تعطى لي بالنسبه ل ان خاص تكون الوحده ديالها هي اش باغ ميتر هنري باغ ميتر دونك اشنو غادي تولي عندنا الوغ عندنا ال لو في ايكال كومبيان ايكال 5 مقسوم على لا لونغور اللي هو 3 10 على بويسونس ناقص 7 دابا هي دابا هادو غادي نطبقوهم سي ايكال جوج على 3 اللي هي لا لونغور مضروب في 10 بويسونس ناقص 10 فاراداي باغ متر دونك دابا هادو غادي نجيبهم نحطوهم داخل القوس دونك اشنو عندنا 5 على 3 10 على بويسونس ناقص 7 هي مضروب في جوج على 3 10 على بويسونس ناقص 10 مزيان دونك نديرو الكالكول ديالنا دابا نسوا هنايا مزيان الوغ عندنا جاما ايكال كومبيان دونك نديرو الكالكول مزيان دونك عندنا هادي جوج نضرب في 3.14 اي نضرب في بي ونضرب في 15 مضروب عاوتاني مضروب في 10 على بويسونس 10 على بويسونس 6 دونك ايكال ولا نديرو هادي ومن بعد نخليو 10 بويسونس 6 دونك جوج مضروب في 3.14 مضروب في 15 دونك ايكال 94.2 فاصلة جوج 10 على بويسونس 6 هي غاسين هاد الغاسين دابا غادي نحسبو الغاسين دونك عندنا 5 مقسوم على 3 هي مضروب فاش جوج مقسوم على 3 دونك هي 1.1111 مضروب فاش عندنا 10 بويسونس ناقص 7 10 بويسونس ناقص 10 دونك 10 على بويسونس ناقص 17 مضروب في 10 على بويسونس ناقص 17 دونك يقال 1.11 بويسونس ناقص 17 ونديرو ليه الغاسي دونك يقال 3 مضروب في 3.333 اكسيتيرا بزاف 10 على بويسونس ناقص 90 دونك نضربو في هنايا دونك هاد الفالور اللي خرجت لكم نضربوها في 94.2 مضروب في 10 على بويسونس 6 دونك شحال خرجت لكم دونك غاما ايكال 0.314 دونك هذه هي لو كونستونس دو بروباغاسيون اللي هي لا كونستونس دو بروباغاسيون مزيان دونك دوزيام كيسيون قال لك عطيني لامبيدونس ديال لا لين ديالنا اش كنعرفو كنعرف اسيدي دائما عطيني لا غولاسيون بما ان تعطات لينا هنايا دي كونستونس بريمير دونك غادي نشوفو واحد لا غولاسيون اللي كتجمع لينا لامبيدونس ديال لا لين ديالنا افيك لي كونستونس بريمير دونك عندنا زد سي ايكال ا سي ديال اش ديال
racine ديال R plus G oméga de N sur G plus G oméga de C. بما أن عندنا لين سون بيرت دونك G مع هادي مشات زيرو ومن بعد غادي نختلطو بالجي وغادي نختلطو بأوميغا دونك عندنا زد سي إيكال راسين ديال N sur C. مزيان دونك نديرو التطبيق عددي دونك عندنا L اللي هي شحال عندنا ها هي L ومن بعد هذه هي C دونك 5 على 3 دونك عندنا 5 مقسوم على 3 مضروب في 10 على بيسونس ناقص 7 على 2 على 3 مضروب في 10 على بيسونس ناقص 10. دونك اشنو غادي نديرو؟ نختلطو بثلاثة 1 سو 3 1 سو 3 ومن بعد نشوفو 5 على 2 راسين ديالها. دونك غنديرو 5 مقسوم على 2 دونك 2 فاصلة 5 مضروب في 10 على بويسونس شحال؟ على بويسونس عندنا ناقص 7 إذا طلعنا هذا الفوق غادي تكون عندنا مضروب في 10 دونك غادي تولي عندنا مضروب في 10 بويسونس 10 دونك عندنا 10 زائد ناقص منه 7 إيكال 3 دونك مضروب في 10 بويسونس 3 دونك إيكال 2500. نديرو ليه الغاسين ديالو 2500 غاسين ديال 2500 إيكال 50 دونك عندنا زد سي إيكال 50 دونك عندنا زد سي إيكال 50 دونك هذا هو لابيدونس ديالنا اللي نديرو نكتبو هنايا إيكال 50. ألوغ غادي نمشيو لدوطخ كيستيون دونك نمشيو هنايا مزيان. شنو هو دوطخ كيستيون؟ قال لك عطيني غاما دو ال عطيني الكوفيسيون ريفليكسيون في لاشارج اي في لاشارج في لونتين ديالنا عندنا لامبيدونس ديال لاشارج وعندنا لامبيدونس ديالنا اللي دونك غادي نحسبو عندنا غاما دو ال ايكال زد دو ال اي زد ديال لونتين نديرو كاع عندنا اونتين موان زد سي سوا زد اونتين بلس زد سي دونك زد ديال الاونتين هو 50 بلس جي 50 نقص منه 50 اللي هو زد سي راه لقينا إيكال 50 دونك عندنا عاوتاني 50 بلس جي 50 بلس 50 دونك نشوفو الكالكول ديالنا شحال عطينا دونك عندنا 50 ناقص 50 دونك 0 دونك عندنا جي 50 زائد 50 دونك 100 بلس جي 50 دونك اشنو قلت لكم دائما حاولوا تعملوا بشي حاجه وتختلفوا بها دونك غادي نعملوا ب 50 ونختلفوا ب 50 دونك عندنا الفوق غتبقى لنا جي دونك هنا غتبقى لنا جوج بلس جي دونك إيكال كومبيان دونك عندنا جي عامل جوج موان جي سور جوج أو كاري اللي هو 4 زائد 1 هي 5 ألوغ عندنا أونتين إيكال غادي نشرو عندنا جوج جي 2 جي عندنا جي فوا جي هي موان زي مع الموان دونك بليس 1 سور 5 دونك إيكال كومبيان عندنا 1 على 5 1 مقسوم على 5 إيكال 0.2 بلس جي جوج مقسوم على 5 إيكال 0.4 دونك هذا هو الكوفيسيون دو ريفليكسيون في لونتين ديالنا ولكن حنايا شنو غادي نديرو غادي نحاولو نكتبو سو فورم اكسبونونسيال دونك نكتبو الموديل ديالو حيت غادي نحتاجو الموديل ديالو باش نحسبو لو طو دونستاسيونيل يعني إيكال 0.2 au carré plus 0.4 carré. Donc égal 0.2 au carré 0.2 au carré زيد ليها 0.4 au carré donc égal 0.2 donc racine de 0.2 donc égal 0.4 مزيان ومن بعد غادي نحسبو تيتا اللي هي تيتا égal arc tangente ديال la partie réelle, la partie imaginaire sur la partie réelle. Donc égal à combien? Donc c'est facile à juge, c'est facile à voir, c'est facile à juge. Donc égal à juge. Donc arc tangente ديال juge. Donc égal 63. Facile à 43. Alors, coefficient de réflexion يساوي 0
فاصلة 44 اكسبونونسيال جي ديال 63 فاصلة 43. دونك هذا هو الكوفيسيون ريفليكسيون في لونطيك ديالنا. مزيان. دونك دابا غادي نمشيو نحسبو لو طو دون ستاسيوني. مزيان. لو طو دون ستاسيوني غو باغ ديفينيسيون شحال هو 1 بلس لما دو ال سور 1 موان لما دو ال. دونك كيان 1 بلس الموديل اللي هو 0.44 1 ناقص 0.44. دونك إيكال 1.44 ولا 1 ناقص 0.44. دونك إيكال 0.56. دونك إيكال عندنا 1.44 مقسوم على 0.56. دونك إيكال 2.57. دونك هذا هو لو تو دون ستاسيوني ديالنا. مزيان. دونك لو ديرنيير كيسيون قال لك عطيني لامبيدونس ا لونطري ديال لا لين ديالنا. فوالا صافي راه باين عندنا ليكسبريسيون. غادي نطبقو ليكسبريسيون ديالنا وغادي نخرجو ان شاء الله. مزيان. دونك نمسحو هنا ليميت هنايا بسرعه. مزيان. باغ ديفينيسيون دائما قلت لكم دائما طبقوا هذيك لا غولاسيون اللي فيها لا نورماليزاسيون. ايكال كومبيان؟ ايكال عندنا زد اونتين زد لامبيدونس في لا شارج نورماليزي بلس جي طونجون ديال بيتا دو ال سور 1 بلس جي زد اونتين نورماليزي فاكتوريال فوا طونجون ديال بيتا دو ال. دونك اول حاجه غادي نحسبوا بيتا دو ال. عندنا بيتا فوا ال. عندنا بيتا ايكال هو 2 بي سور لامدا ال ايكال 3. دونك دابا خاصنا هاد لامدا ايكال كومبيان؟ كنعرفو اون سي كو اش كنعرفو بلي عندنا سي ايكال لامدا سور تي كي ايكال لامدا فوا لا فريكونس. لا فريكونس ايكال 1 سور لا بيريود. الوغ عندنا لامدا ايكال سي سور لا فريكونس. دونك ايكال سي اللي هي 3 مضروب في 10 لا بويسونس 8. لا فريكونس هي عندنا هنايا هي 15 ميجا هرتز. دونك 15 مضروب في 10 على بويسونس 6. دونك ايكال كومبيان؟ تحسبوها. دونك عندك 3 مقسوم على 15 ايكال 0.2 مضروب في 10 على بويسونس. عندنا هنايا 8 مضروب في 10 إلا طلعنا 10 بويسونس 6 الفوق غادي تولي عندنا 10 بويسونس موان 6. دونك 8 ناقص 6 إيكال 2. دونك مضروب في 10 بويسونس 2 دونك إيكال 20. 20 متر. 20 متر. دونك منو الوغ عندنا لامدا. الوغ عندنا بيتا دو ال إيكال كومبيان؟ دونك عندنا 2 بي 2 بي جوج في 180 جوج في 180 جوج مضروب في 180. دونك 360 مضروب في 3 مضروب في 3 ومن بعد مقسوم على 20. دونك يقال 54. دونك غادي دابا غادي نديرو طونجونط 54 نعوضوها في هاد العلاقة. مزيان. مزيان باش نعملها. الوغ عندنا زيد نورماليزي إيكال كومبيان؟ هذا نديرو لا نورماليزاسيون. دونك 50 عندنا إيكال 50 بلس جوج 50. دونك لا نورماليزاسيون باغ زيد سي مقسوم على 50. دونك 50 مقسوم على 50 دونك هي 1 بلس جي. هي حيت عندنا 50 مقسوم على 50 بلس جي. دابا غادي ندير الطونجون ديال 54. الطونجون ديال 54 إيكال 1.37 بلس جي 1.37. نزيد 37 6 نزيد واحد 6 فوق كاين مشكل. دونك 1 بلس جي عامل لواحد بلس جي زد ديال لونتيل نورماليزي مضروب في طونجون. طونجون اللي هي 1.376. دونك كالكولي هو هذا. دونك عندنا واحد بلس عندنا واحد زايد واحد بلس فيرغول 376. دونك إيكال بلس جي 2.376 هي على المقام بلس. دونك غادي نشوف ها جي مضروب في 1.3. دونك جي 1.376. دونك جي فوا جي دونك موان زيرو مضروب عليه دونك موان 1.376.
دونك اشنو غادي نديرو؟ غادي نجمعو لا بارتي ايماجينير مع لا بارتي ريال، لا بارتي ريال مع لا بارتي ريال. المهم نتوما راه ديسا كتعرفو كيفاش. دونك هنايا دونك عندنا واحد ناقص واحد فاصلة، دونك غتعطينا ناقص 0.376 بلس جي 1.376. دونك اشنو غادي نديرو؟ الفوق غادي نضربو في المرافق ديال التحت باش في الاخر نحصلو على واحد النومبر اللي هو كومبلكس جي 2.376 فاكتوريال ناقص 0.376 موان جي 1.376 سور هذا او كاري زائد هذا او كاري، دونك 0.376 او كاري زيد عليه 1.376 او كاري، دونك يقال 2.03. دونك نمشيو ليها. مزيان. دونك عندنا زيدين نورماليزي ايكال كومبيان. دونك غادي نمشيو دابا، هيا عندنا واحد مضروب في هادي، دونك غتعطينا ناقص 0.376. عاوتاني عندك واحد مضروب في هادي عطينا من جي 1.376. هي مبقاش لينا اسباس، دونك عندنا جي 2.376 مضروب في هاديك، دونك غادي تولي لنا موان. دونك نرجعو للسطا، دونك هنايا نديرو موان جي، نديرو هادي في هادي، دونك عندنا 2.376 مضروب 0.376، دونك 0.893. عاوتاني عندنا جي فوا جي شحال؟ موان زان مع هاد الموان، دونك بليس ان، دونك بليس عندنا 1.376 مضروب في 2.376، دونك 1.376 مضروب في 2.376، دونك يقال 3.269. كلشي سور 2.03. دونك عندنا زيد نورماليزي يقال. دونك نجمعو على بارتي ريال مع لا بارتي ريال ولا بارتي ماجيرمون، بارتي كل ما نقسمو على هادي. دونك عندنا 3.269 نقص منو 0.376، دونك يقال 2.893 مقسوم على هادي 2.03، دونك يقال 1.425. بما عندنا موان موان دونك موان جي شحال؟ عندنا 1.376 زيد ليه 0.893 لا بالو مقسوم على هادي 0.3، دونك يقال 1.11. دونك هادي هي الزيدين نورماليز، ولكن حنا بغينا زيدين، دونك نديرو هي الزيدين مضروب في زيد سي، دونك يقال كومبيان؟ دونك زيد سي اللي هي 50، دونك نديرو 50 مضروب في 1.425، دونك يقال 71.25 موان جي شحال؟ 1.11 مضروب في 50، دونك يقال 55.5.